السلام عليكم، كي دايرين بنياتي وخواتاتي؟ وبالصحه الشتيوه، الله يعطينا على قد النفع. اليوم غادا ندير معكم طاجين انواع الخضره: بسباس، طاطا، الفيتا، الشفرجل، خيزو، اللوبيا، l'haricot. ها هي كانت عندي في الفريغو، شوف كي دايرة تتحمق. هذا ندير منه شي حاجة والاخر غنخزنو. درت له نص سلقه، قريصه الملحة، واحد شوية الحامض، الشيفلور ها هو سلقته شوية الملح، ما تكثروش، طريفت الحامض، سلقته، حيدت منه داك الماء وكبيت عليه الماء بارد وخليته تنشفى، بقات فيه حتى قطره. شوف كي داير كالشجار مزوينات. غندير منه شي حبيبات في الطاجين والاخر غنخزنو، ان شاء الله شي نهار ندير به طويجين. انا تعجبني هذا دابا، الماكلة ديالو فنه في البرد. دابا انا عن الطاجين ها هو، يعني نوريه لكم. ها اللحيمه هي كطيب، كل واحد على قدر حاله. دابا انا غنرجع معكم العطريه. ها هي التخليطه: زيت العود، زيت البلديه، سكينجبير، الخرقوم، قزبر مدقوق، قزبر خضر، مليحه، الزعفران، هادشي اللي كاين، والثومه غبره، ما عنديش الثومه خضراء. هذه هي التخليطه اللي كنديرها فوق الخضرة ان شاء الله، ونرجع معكم. والعطريه اللي درت هنا هي اللي مع اللحيمه كطيب: الخرقوم والسكينجبير، القزبر حبوب، المليحه، الزيت مخلط شوية من هنا وشوية من هنا، زيت المائدة وزيت البلديه، وها هي واحد القوقه مطيشه ونص بصيله. بس الفيتا كتبغي طياب اللفت طري. نوعي لوليداتك وكليهم الخضرة باش ياخذوا كل حاجه، ياخذوا منها المذاق، ياخذوا المذاق ديال الخضره، كل حاجة يذوقوا منها، كل حاجة يتذوقوها. لا ما كلاوهاش هذيك المريقه غتكون فيها ريحه المذاق ديال الخضرة اللي غياكلوا ولادي. وكلوا وليداتكم الخضرة وعلموهم المذاق ديال الخضرة مخلط، اوش ها التخربيق، ها الطاكوس، ها هذا داكشي راه المرض. نقولها لك، ها الطاكوس ديال بصح هو هذا، ها هو هذا طاجين غيجي مخير. ها اللوبيا، l'haricot، خيزو، اللفت، البسباس، هانتي الشفرجل دايرة له نص سلقه. طاجين واعر. ها شوف دابا نديرو شوية من هذا، ها هو تا هو نديرو منه شوية، مكترش منه بزاف حتى نخلي منه شوية بارك. هادو نخليهم وهادو نديرو صافي. هانتي بطاطا، ها هي بطاطا، ها بطاطا محبوبة الجماهير، كاع الوليدات كيبغيو بطاطا، وليداتنا كاملين. هانتوما ها الطاجين، ها الحويمضه. دابا سالينا من هادشي هذا، نحيدو هادو غنخزنهم ان شاء الله مرة اخرى نطيب بهم، وغنديرهم في الفريغو هذا. وتفكروني راه درتهم معاكم على الاول. دابا هادي التخليطه العجيبة الغريبة، ها درت فيها واحد كويس ديال الماء المرقه باش فين ما ينشف نزيد لا شاطت. ما جات هي هذيك، هي هذيك. هادو هما الطواجن، هادو مزيان للمصران والمعده، وكلوا تشوفوا لما يقادوا لكم المصارن ديالكم. مر المعدة لا ضرتكم. مازال راه بزاف الخضرة ما كايناش، كاينه الجلبانه، ما كاينش الفول بزاف. انا كيعجبني الطاجين تندير فيه بزاف الانواع الخضرة. باش هاد الماكلة نديرو الشيك، نديرو اللحيمه والفريت، نديرو الكذوب، نكذبو على نفوسنا، اولا نوضو نشريو كاسكروطات. ها كاسكروط ديال الصح، الصح المصحصح هو هذا. ها تفكروني على الطواجنات ديال خالتكم، نروح حنا نوكلو ولادنا الكذوب. انا الطواجن هما الهواية ديالي. انا ما عنديش مع داك الزواق وداك التخربيق وهاد زوقي وهادي لا والو، ما كان على الماكلة البلديه. انا معروفة بالماكله البلديه. هانتي بقى هاد شوية انا غنخليه يعني ينشف الطاجين، انا غنديرو. انا غنرجع معكم دابا، غنغطيه واحد شوية وغنرجع معكم نوريكم الطريقة الاخرى اللي كندير للطاجين. بسم الله، انا رجعت معكم غنوريكم الطريقة دغيا كيطيب الطاجين. دابا غندور في الدار غنجي نلقاه طاب. لحقوا طريقه ما يجي مسيو من الخدمة يجي يلقى الطويجين مشحر على حقه طريقه. ها هو جربوا شو كيتيب. دخلنا عليكم بالله واش الطاجينه شنو فيه. هذه هي الماكلة الصحيه، وكلوا ولادكم الماكلة الصحيه. انا كنتبرع منكم، بعدوا من داك الطاكوس وداك الملاوي. هاك سير فطر في خذ ملويه، خذ مسمنه. ها المسمنه هي هذه، ها شتي المسمنه هي هذه. الصباح طردقي له جوج بيضات، حطي له جوج معالق ديال الزيتون وكبي له زيت العود وعطي للدري يفطر، يمشي تبارك الله شبعان، يمشي تيتقرع. يلا هاد الطريقة ديالي باش كنسربي الطاجين. دابا غنزيد واحد شوية في البوطه، بلا بدا يطبخ غنقص له، غنخليه باش يبقى في ديك المريقه ديالو باش يجي مدغمر وتنشف المراقي، حيت هاد الطواجن راه ما كينشفوش، خصك تبقاي غادا معاه دقه دقه. ديال التراب كيشربوا المرقه، هادو لا، هادو المرقه اللي حطيتيها كتبقى. دابا انايا اش غندير له؟ كنعطيه في الاول العافية مجهده، ثاني كنقص له، وبالصحه والراحة. ومنين يطيب انا غنقدمو لكم. الطاجين وجد، ها هو طاجين من نوعه، الخضرة كاملة. هاد المرة غندير لكم بزاف الخضرة، وكلوا وليداتنا الخضرة. نحيدها قدامكم. ها هانت كي جاكم الطاجين مشحر، ها مزينات، هانت البطاطا طايبه، كلشي طاب، كلشي تبارك الله. شوف كيجي ما قصتو منين المريقه هذيك اللي بقات في ديك الزليفه، راه عاود زدتها. ها هو تبارك الله بالصحة والراحه، وجربوه وكلوا وليداتكم الخضرة. واخا ما ياكلش دابا هذه، ياكل بطاطا. بطاطا دات من كلشي، دات من اللوبيا، من خيزو، من الشرجم. المذاق راه اللي ما عندوش المذاق راه ماشي ذواق. المذاق هي الماكلة الا كتعدك تتعرفي البنه. دابا بطاطا صفت بزاف الخضرة من هاد الانواع، واخا ياكل بطيطه، بطيطه راه دات كاع الفيتامينات من هاد الخضره. وبالصحه والراحة، وجربوه وديروا لنا اللايك والمتابعة، وبالصحه والراحة. هو طاجين معتبر ديال البردان. دابا غندير واحد البريريد داتاي وغنتغدى به ان شاء الله.